بايدك هاي؟ دير بالك يا حسين بس. دير بالك. بتبلع فيه. بتبلع فيه. خلي المشرب كيما. شوي شوي. قبل فترة احنا الاثنين حسبناها يا زلمة البساس. سحبت اثنين قبل فترة يا ابراهيم. بتصير تيجي لحالها. تاكل وتنام كل ما تصير تيجي. مش سامة الحية. مش سامة؟ لا. الرقطة؟ سمها بقلوية. بقلوية. راح يتحرك شوف. هذا تشرب. خد امسك. اسمع. زي طوبة هاي من قدامك عشان هاي بديش تدخل. لا لا كيف امسك. هذا التلفون. هذا التلفون ابراهيم. ايش عصا شيء؟ مش سامع. مش سامع، صوتها طوال صوتها. خلاص طحن. خليهم يطلعوا. ممدوح لا بالعرض. مش مشكلة. خذ. صورها صورها. تعال وين بدك تبلع فيه؟ لمبات زكاة يا زلمة. بس هات لي كمين نحطها فيه. استنى شوي. بسرعة بسرعة ابو محمد. هات الشوطة. امسك الشوطة. والله كبيرة ابراهيم. هاي ولا كبيرة؟ تبعت عصير. تبعت عصير؟ تبعت عصير يا اخي. جاهزة؟ الله يعطيك الصحة ابراهيم. اشوف ابراهيم الحقيقة. هذا ابراهيم. تعال ابراهيم تعال. لها غطاي؟ اثنين اثنين. لا لا بتيجي بتيجي. اوعى تطلع. يا حبيبي. يلا جاهز. جاهز. ما ترباش.